اكتبوا ورايا نفس اللي انا بكتبه ده عشان محدش يكتب وانا بشرح. حاضر يا استاذ. ولا ولا لو المستر شافك هيضربك. انت بتحدفني قليل الادب؟ افتح ايدك. والله بلا يا استاذ ده هو. اخلص اسكت بقى عشان ضربت بسببك. انت بتحدفني تاني قليل الادب؟ افتح ايدك يا استاذ. والله اخلص. والله هضربك بعد ما نخلص الدرس. ماشي ده انت قليل الادب بقى بجد. افتح ايدك يا حيوان. يا استاذ هو اللي اخلص. الحمد لله اديك شفت. هي حصلت انك تقصب زميلك انه يضربها مكانك؟ افتح ايدك افتح ايدك يا استاذ. انت شفته وهو اللي اخلص.